السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم بديتو عاوتاني من الكوزينه. المهم عارفه راسي غبرت بزاف على القناه، بقيتش كنصور بزاف هنايا، ولكن حاضره في قناة ديال ايمن بسومه، هي اللي كنلوحوا فيها الفيديوهات، وكنت هي مرة مرة مبقناش كنلوحوا ديما. المهم الفيديو ديال اليوم غنوجد معكم السمن ديال الدار. جبت الزبدة وتا كنت غنبدا نوجد وانا نقول اجي والله تنصور فيديو، وعلاش لا ما نبارطاجيش معاهم الطريقة ديال السمن كيفاش كندير ليه وغينفعهم في رمضان. المهم يقدر على حساب من رمضان، دابا انا تعطلت في التوجاد ديالو، من فكنوجدو بكري قبل بديك شهرين ونص، شهرين كاع، الا تعطلت شهرين ما كنفوتهاش. دابا تعطلت بزاف ولكن ماشي مشكل، هانيه. لما خرجت لينا في داك الوقيته هذيك نصبروا عليه تيوجد على خاطره. المهم بعدا نوجدوا السمن ديال الدار وصافي، ديك الساعة ان شاء الله مني غادي يوجد غنشارك معكم. المهم خليكم معايا وما تزابيوش باش تشوفوا الطريقة ديال التحضير ديال السمن ديال الدار. اول حاجة كنبداو بها كنجيبو القصريه ديالنا وكنبداو نحطو في الزبدة ديالنا. المهم انا راه ما لقيتش الزبدة كاملة، يعني 2 كيلو عبره ليا، لقيت غير رابعات. خديت كل رابعه بوحدها، خديت كل كيلو فيه ربعه ديال الرابعات، ويعني 8 الميكات هنايا اللي درت ديال الزبدة ديال الروابع حتى كنديرهم كاملين. صافي غندوزو دابا للغسيل ديال الزبده. المهم الماء اللي درتو راه من الروبيني، ما ديروش الماء دافي ولا شي حاجة باش ما يذوبش لكم الزبده. والزبده déjà درتها في الثلاجة حتى بردات، بيتها في الثلاجة حتى بردات. صافي ملي كنغسلو الغسله الاولى كنهزو الزبدة ديالنا ثاني كنديروه في بانيو ولا طبسيل ولا شي حاجه. صافي نصفيو ديك الزبدة من داك الماء وكندوزو نديرو الغسله الثانية ديالها. ممكن نبقاو نغسلوها مزيان حتى داك الماء ديالها كيولي ما كيبقاش فيه داك اللبن، داك البيوضيه، كيولي كيبان لكم صافي. صافي هنايا غندوز نغسل الغسله الثانيه. هنا غتبدا المرحلة ديال الدليك. الاولى غير غسلنا غير بصباعنا فحال هكاك، هنا دابا غتبدا المرحلة ديال الدليك باش تدخلي داك الماء في الزبده، ولا كانت شي زبدة حبيبات وداك الشيء تماكين حتى هي تمعس، حيت هذاك اللبن ما خاصوش يبقى في الزبده، خاصها تغسل مزيان باش تجينا زوينة وما تخسرش لينا. المهم هنايا صافي حيدنا، غنديروا الغسله الثالثه. هنا الغسله الثالثة حتى هي غنغسلها مزيان. المهم كتبدا الكريمه، هي كتولي بحال كتصاوبوا في الحلوه، كتبدا تولي بحال الكريم. صافي هنا غنبقى ندلكها مزيان في داك الماء. المهم شوفوا الماء كيفاش ولا، ما بقاش داك الماء ابيض، ولا الماء اللون ديالو عادي، كيبان لكم الماء ديال اللون عادي ديالو. صافي وغنبداو نصفيو فيها عاوتاني، ومن بعد غنغسلها بالملح الحيه. المهم انا شديت الملح الحية درتها ودرت فيها الماء طايب، الماء طايب حتى طيبته مزيان ودرتو في الملح، درت خويتو على الملحة الحيه. المهم درت شي 3 المعالق ديال الملحة الحيه، قويت الملحة باش تملح لينا، ولكن راه ملي كتذوقوها راه ما كتلقاوش الملحه. صافي هنايا كنبداو ندخل، وملي كديرها في الماء طيب كتخليوها حتى كتبرد كتولي باردة، وتقدروا ديروها في الثلاجة تتبرد ديك الماء وديروا به، حيت الا درتو دافي غيذوب لكم الزبده. صافي هنايا كندخل مزيان هذيك الملحة الحية مزيان، كندخلها في ديك الزبدة وكنبقى نمعك نمعك نمعك. صافي حتى كتولي راه شو القوام ديالها كيفاش كيولي. صافي وكنحيدو ثاني كنسقطرها. وهنا غندوز للمرحلة ديال الزعتر. صافي دابا هادي حيت هادي الطريقة المرحلة الاخيره، غنجيب الزعتر ديالنا حتى هو راه درتو حتى هو غليتو مزيان وخليته حتى هو حتى برد، درتو في الثلاجة حتى برد. المهم راه بارد مزيان. صافي كنبقاو نمعكو فيها باش تدخل فيها داك الزعتر. صافي وغنخليوها تبات ليلة كاملة، غطيتها خص تغطى مزيان. صافي وغنخليها الليل كامل وهي تتبات، يعني حتى الصباح ان شاء الله. ايوا صافي من بعد ما وجدنا السمينه ديالنا، ها هي الزبيده ديالنا. صافي غنغطيها هنايا وغنزيد نعاود نغطي عليها مزيان وغنحطها في قنيته وغنخليها حتى الصباح ان شاء الله، ونرجع نوريكم كيفاش خصنا نعاودو نصفيوها من الماء، وخصها تسقطر مزيان من الماء، داك الماء هو اللي كيخسرها. صافي ملي غادا تسقطر مزيان هذيك الساعة غنشد قريعات غنعقمهم. انا جاب لي الوالد واحد القلات ولكن كبارين بزاف، هذوك القلات الا بغيت ندير فيهم السمن. دابا نوريهم لكم. الا بغيت ندير فيهم السمن خصها تجي عامره، الا حيت هذه دابا الا صوبت هذه 2 كيلو ديال الزبدة اللي صوبت، الا درتها في هذيك القلة غيجيني فيها غير ما كاملش، غيكون الربع، ما عرفتش كتهز 8 كيلو ولا ما عرفتش حاجة تهز، غيغمل ليا السمن. داكشي علاش قررت غندير قريعات وغادا نعقمهم ديال الزاج مزيان، نعقمهم بالما طيب ونشفهم مزيان ونعمرهم حتى الفم ونسد عليهم ونخبيهم. هذيك الساعة تبقاي تجبدي بقريعه بقريعه. ايوا صافي، كان هذا هو الطريقة ديالنا اللي كنوجدوا بها السمن البلدي ديال الدار، حيت الصراحة راه تنشريه من الزنقة ولكن راه خايب، معمرني طحت فيه زوين. اي الزبدة مملحه كيعطيوها لك، كتجيبها كطيبي بها، لا مذاق لا بنه، ماشي بحال صوبتي شي حاجة على ايدك. انا كنصاوبو في رمضان كيبقى ليا، كيدي ليا داك الشهير تاع رمضان، ولكن هذا محال واش غيقضي ليا في رمضان، محال واش غيوجد ليا في رمضان. نتمناو من الله نهار رمضان ان شاء الله ويحن الله. صافي، كتبغي ديريه في حريره، تبغي، انا اكثرية les pâtes كندير فيها السمن، كنحتاجو بزاف. هذوك الايامات كاع كنت كنديباني غير بالضامه، ولكن راه ما كاين ما احسن من السمن. ايوا صافي، وقد ما كيقدم قد ما كيزيان، قد ما كيقدم قد ما كيزيان. وبنادم كاع تقدي تصاوبيه وتخبيه، تخبيه ديري منه ويكون باقي وتصاوبي واحد اخر وتخلي هذاك يقدم. قد ما السمن قد ما كيقولوا ليه الحيلة ولا ما عرفتش كيقولوا ليه، المهم قد ما كيقدم في المدة ديالو قد ما كيزيان وقد ما كيغلى، قد ما كيتزاد الثمن. المهم نخوت حتى الصباح ان شاء الله ونشوفوا الزبيده ديالنا كيفاش صبحات، وخليكم معايا، تصبحوا على خير. وهانا رجعت وصباح الخير عليكم. صافي، غنحلو على ديك السمينه ديالنا. صافي، هنايا غادا نبدا نهز في الشبكه، ندير في الشبكة يتسقطر من داك الزعتر، وكندخل بصباعي في داك الزعتر باش يدخل مزيان كيف ما كتشوفوا. صافي، غنبقاو غاديين على هاد الطريقة هادي حتى كنحيدو الزبدة كاملة ونحيدو هذاك الماء. خصها تصفى، ما خصوش يبقى في هذاك الماء، تصفوه مزيان. والقراعي راه دايراهم في الماء طايب كيتعقموا. صافي، وغنخويهم من داك الماء وغنديرهم يتسقطروا، خاصهم ينشفوا، ما تكونش فيهم قطرة تاع الماء ما تكونش. صافي، وهنا غندوزو نديرو الزعفران الحر. الزعفران الحر غنشدو غنحمرو، نسخنو شوية في المقله حتى يسخن. صافي، ونبدا نفرتت فيه فحال هكا. صافي، وهنايا غندلك ندلك ندلك مزيان هذيك الزبيده وديك ندخل فيها داك الزعفران، خصو ينسجم مع ديك الزبدة بحال هكاك. صافي، غنبقى ندلك ندلك بها، فهمت، بحال كنمعسها. صافي، حتى كدير كامل. صافي، غندوز نعمر في القريعات ديالنا. نجيبو القرعة الاولى. المهم هنا ملي كنبدا نعمر في القراعي كتبقاي تدفعي بصباعك، بقاي تدفعي في صباعك، المهم خاصش يبقى داك الفراغات، نفس الهواء خاصو يتحيد من القرعه. تبقاي تدفعي فيها مزيان باش ما يبقاش داك الفراغات وما تكحلش لينا ديك البلاصة اللي كتكون خاوية بحال كتولي فيها الغموليه. هذيك الغموليه ما خصهاش تكون، كيخسر السمن، فهمتوا؟ صافي، كنعمر القريعات ديالنا كاملين وكنبدا نخبط في القرعة مع كنحط شي زيف وكنبقى نخبط في القرعة باش الا بقى شي فراغ ولا شي حاجة كيعمر هذاك الفراغ. صافي، والصبعان كنبقى ندفع بصباعي. المهم انا راه خرجت ليا جوج، هزوا لي جوج قراعي ديال نص كيلو. دوك الاولين درت جوج قراعي ديال نص كيلو، كيهزو نص كيلو، عمرتهم حتى للفم ما خليتش فيهم النفس. صافي، وجوج قريعات اخرين صغيورين. صافي، وهنايا انا غندير هنايا الميكا باش ما يتنفسش من هاد القرعة ديال كتهز نص كيلو هي، وهاد الجوجات كيهزو نص كيلو، وهذيك هزت ليا 300 غرام، 300 غرام. صافي، اخرى عمرت فيها النص. صافي، وكان هذا هو السمن ديالنا.